Bonjour tout le monde. في هاد لا فيديو ان شاء الله نشوفوا واحد المجموعه ديال الاسئله عامه على لا بياس تياترال دونتيغون مع لي ريبونس ديالهم ان شاء الله. ممكن انه نهار الامتحان الجهوي الا خديتي اونتيغون تلقى واحد ولا جوج من هاد لي كيسيون ان شاء الله في الكيسيون دو كومبريهنسيون، يعني في ليتود دو تكست، وان شاء الله غادي يكون عندك الجواب ديالهم عن طريق هاد الفيديو هذا. ونتمنى انكم تتبعوا معايا من الاول حتى الاخر باش تكون الاستفاده. Allez-y, on commence. La première question, quelle est l'époque des événements؟ يعني اش من الاطار الزمني ديال الاحداث ديال القصه. عندنا لونتيكيتي غريك، يعني العصور القديمه اليونانيه. هذه هي l'époque des événements. Quelle est l'époque de l'écriture؟ alors هنا كيستيون اخرى خاصه بالزمن، ولكن هنا ليبوك دو ليكريتور، يعني الوقت فاش تكتبات المسرحيه. هنا سي لو 20 سيكل، تكتبات في القرن العشرين. الاحداث راهما كانوا في العصور القديمه اليونانيه، ولكن القصه راه ما تكتبات حتى لو 20 سيكل. كيلي لا دات دو سون اباريسيون، يعني شنو هي التاريخ ديال الظهور الاول ديالها؟ سي 1944. À quel moment de la pièce se situe le prologue? À quel moment de la pièce se situe le prologue? On a déjà vu le prologue. Le prologue, c'est un personnage qui ne fait pas partie de la pièce théâtrale. Alors le prologue de la pièce théâtrale, هو أول scène باش غادي تبدا la pièce théâtrale. Il se situe au début de la pièce théâtrale، يعني في البداية ديال المسرحية. À quoi sert le prologue؟ اشنو هو الدور ديال لو برولوج؟ لو برولوج قلنا بانه شخصيه اللي ما رئيسيه مثانويه خارجه على القصه. الدور ديالها سي بريزونتي لي زيفينمون، يعني هي التقديم ديال الاحداث. بريزونتي لي بيرسوناج، شخصيات، لو كادر سباسيو تومبوريل دو لا بيس تياترال، وحتى الاطار الزمكاني ديال المسرحيه. هذا هو الدور ديال لو برولوج في لا بيس تياترال. L'autre question 6 devient Antigone au début de la deuxième scène. Alors, on va dire le prologue, la deuxième scène, les faits Antigone ou la nourrice. Antigone, خرجت مع 4 ديال الصباح ورجعت. قال لنا منين جات؟ Ça vient de l'extérieur، يعني جات من على برا. L'extérieur du palais، جات من على برا ديال القصر. Qui la surprise devant la porte du palais، يعني الوقت فاش رجعات شكون اللي فاجئها قدام الباب ديال القصر؟ سي لا نوريس، يعني المربيه هي اللي فاجاتها. لي ريبونس دونتيغون او كيسيون دو لا نوريس كومون سونتيل؟ الوغ هنا قلنا بان انتيغون رجعت من على برا، ولا نوريس يعني وقفت لها عند الباب، لقاتها عند الباب فاجاتها. ولكن هنا لا نوريس لان هنا كتلعب لو رول دو لا مير، كتلعب الدور ديال الام، لان الام ديال انتيغون راه هي متوفيه. سولتها فين خرجت مع 4 الصباح، يعني فين خرجت في هذاك الصباح بكري. هنا انتيغون قالوا لنا كيفاش كانوا لي ريبونس ديالها، كيفاش كانوا الاجوبه على الاسئله ديال لو نوريس. ils sont ambigus ou bien incompréhensibles. ملي تنقولوا ambigu يعني اجابات مبهمه، incompréhensible يعني غير مفهومه، يعني كانت تجاوب ولكن لا نوريس ما فهماتش دوك الاجوبه اللي كتعطيها. Pourquoi Antigone adoptait ce comportement؟ قال لنا علاش أنتيغون تصرفات بهذه الطريقة هذه. Pourquoi il a adopté ce comportement؟ علاش درت هذا التصرف؟ Pour cacher son secret، باش تخبي السر ديالها. Le secret هو سر. Quel secret Antigone semble-t-elle cacher؟ أشنا هو السر اللي قال لنا كتخبي أنتيغون؟ C'est l'enterrement du cadavre de son frère Polynice، هو الدفن ديال الجثه ديال الاخ ديالها. داكشي علاش هي خرجات مع 4 الصباح، يعني مشات باش تدفن الجثه ديال الاخ ديالها، باش تغطيها بالتراب. L'autre question c'est qu'appelle-t-on le malentendu en termes théâtral؟ قالوا لنا في النص المسرحي اشنو كنسميو سوء التفاهم. لو مالونتوندو كنسميو ان كيبروكو. مثلا في لا سين اللي هضرنا عليها ديال لا نوريس وانتيغون، لا نوريس وانتيغون بجوجهم كيهضروا على واحد الحاجه، كيهضروا على ان رونديفو، بجوجهم كيهضروا على موعد. ولكن
le rendez-vous dont parle Antigone, ce n'est pas le même rendez-vous dont parle la nourrice. الموعد علاش تتكلم Antigone ماشي هو نفس الموعد علاش تتكلم la nourrice. Antigone تتكلم على le rendez-vous avec le cadavre de son frère, كتكلم على الموعد ديال مع الجثة ديال الأخ ديالها. ولا نوريس كانت تظن بأن أنتيغون خرجت مع 4 الصباح لأن عندها موعد مع إيمون. يعني بجوجهم كيهضروا على رونديفو ولكن ماشي هو نفس الموعد علاش يتكلموا بجوج، كل وحده تترمز لواحد الموعد. هذاك هو سكون ابل ان كيبروكو ان مالونتوندو، يعني سوء تفاهم. Quel secret se partagent les deux sœurs؟ هنا كنهضروا على les deux sœurs اللي هما أنتيغون وإسمان. قالوا لنا اشنا هو السر اللي كتشارك فيه أنتيغون مع لا سœur ديالها إسمان. هو l'enterrement du cadavre de leur frère Polynice. هو الدفن ديال الجثة. لو كادافر هو الجثة de leur frère Polynice. 13. Que demande Antigone à sa sœur Ismène؟ قالوا لنا هنا اشنو طلبت أنتيغون من اختها إسمين. Voilà. Il lui a demandé d'aller enterrer le cadavre de leur frère Polynice. يعني طلبت منا انهم يمشيو يدفنوا الجثة ديال بولينيس. 14e question. Pourquoi Ismène refuse-t-elle؟ يعني هنا إسمين il n'a pas accepté, il a refusé. يعني هنا أنتيغون اقترحت عليها انهم يمشيو يدفنوا الجثة ديال الاخ ديالها ولكن إسمين رفضت. علاش؟ باسكو كي ني با كوراجوز، يعني ماشي واحد الشخصيه اللي هي شجاعه. الى بور دو سون اونكل الى les habitants de Thèbes، يعني كان عندها واحد الخوف من الخال ديالها من الحاكم لانها خافت انها تموت، وخافت من les habitants de Thèbes، يعني خافت من الشعب، يعني من الناس ديال المدينه اللي لو روا كريون هو الحاكم ديالها. En quoi s'opposent les deux sœurs؟ هنا قال لنا فين كاين الاختلاف بين الخواتات، يعني بين دوك لي دو برانسيس أنتيغون او إسمين. هنا غنشوفوا جوج ديال الاختلافات. عندنا فيزيكمون جسديا إسمين اي بلو بال كا سا سور. هنا إسمين جميله على لا سور ديالها أنتيغون. مي مورالمون هنا تاني نفسيا غنمشيو نفسيا أنتيغون اي بلو فورت كيل. أنتيغون شخصيتها قوى من الشخصيه ديال إسمين، يعني عندها اون فورت personnalité, il est courageuse. ماشي بحال إسمين, il n'est pas courageuse. Ça y est, on passe à l'autre question. Quel genre de relation unit Antigone à sa chienne؟ يعني هنا قالوا لنا اش نوع العلاقه اللي كتجمع بين أنتيغون ولا شيان ديالها دوس. يعني هنا une relation affectueuse، يعني علاقه عاطفيه. لانه قلنا في الفيديو اللي سبق ملي شلنا الشخصيات ديال أنتيغون، شلنا الشخصيات ديال لا بياس تياترال دونتيغون، لقينا بان أنتيغون il est seul moralement seul، يعني شخصيه وحيده. مع من كتلقى شكون اللي كيواسيها وشكون اللي كيكون معاها هي لا شيان ديالها، هي الكلبه ديالها. une relation، c'est pourquoi on vient de dire une relation affectueuse. il symbolise que symbolise la chienne dans la pièce؟ يعني هنا قالوا لنا لا شيان دوس لاش كترمز في المسرحيه؟ il symbolise أنتيغون. فوالا، يعني بحال قلتو تقريبا الشخصيه ديال أنتيغون كنشوفوها في هذيك لا شيان. Pourquoi Antigone utilise-t-elle les affaires de sa sœur؟ هنا قالوا لنا علاش أنتيغون كتخدم الحوايج ديال اختها إسمين، يعني علاش كتخدم لو روج ليفر، يعني احمر الشفاه، لي روب، لو بارفان، كتخدم الفساتين ديالها، الريحه ديالها. سي بور paraître plus belle، يعني باش تبان زوينه. pour paraître plus belle. Antigone est la fiancée d'Aimon. Va-t-elle l'épouser؟ هنا قالوا لنا أنتيغون هي الخطيبه ديال إيمون. Va-t-elle l'épouser؟ قال لنا واش غتزوج به؟ non، il ne va pas l'épouser. Pourquoi il ne va pas l'épouser؟ هنا قالوا لنا علاش أنتيغون ما غتزوجش بإيمون. car elle doit mourir، لأنه à la fin le sort ou bien le destin de Antigone، يعني القدر ديال أنتيغون راه هو la mort. car elle doit mourir، c'est pourquoi il ne va pas épouser Aimon. داكشي علاش ما غتزوجش بإيمون.
Quel est le mode verbal utilisé par Antigone? قلنا شنو هو le mode verbal باش كتكلم Antigone هو le conditionnel. Pourquoi il l'emploie? قالوا لنا علاش هنايا pourquoi Antigone emploie le conditionnel. علاش كتخدم le conditionnel ما كتخدمش l'indicatif. هنا le conditionnel كنخدموه منين ما تنكونوش متيقنين من شي حاجه، من تيكون عندنا واحد الشك واحد لو دوت، يعني كنشك في شي حاجه كنخدم مثلا لو كونديسيونيل. اكزامبل منين كنقول لك مثلا الصديق ديالك علاش ما جاش، انت ما عرفتيش علاش ما جاش، فوالا فقتي انت مع الصباح جيتي للمدرسه هو ما جاش، قال لك الاستاذ علاش ما جاش صاحبك مثلا، غتقول ليه peut-être elle est malade ou bien il serait malade. Il serait, on a serait c'est le verbe être conjugué au conditionnel. يعني هنا خدمتي لو كونديسيونيل لانك ما متيقنش. فوالا. Que vient annoncer le garde Jonas chez Crayon? Alors le garde هو لو غارد جوناس هو واحد من دوك لي غارد اللي مكلفين انهم يراقبوا الجثه ديال بولينيس ما يخليو حتى شي واحد يقرب ليها. قالوا لنا هنا اش جاي يخبر لو روا كريون. Il vient pour lui annoncer que quelqu'un avait tenté d'enterrer le cadavre de Polynice. هنا قال جا باش يخبر لو روا كريون باش يقول ليه بالله راه شي واحد حاول انه يدفن الجثه ديال بولينيس. Qu'est-ce qui montre que Jonas est stupide؟ يعني اشنو هنا قالوا لنا اشنو اللي كيبين لنا بان جوناس هو واحد الشخص اللي غبي. Il fait trop de répétitions. يعني هنا كاين واحد شويه ديال التكرار في لي ريبيتيسيون ديالو، يعني بزاف ديال لي ريبيتيسيون كيعاود. Pourquoi Crayon veut-il étouffer l'affaire؟ هنا كريون قالوا لنا علاش بغى ديك القضيه ديال انتيغون انه يسكت عليها، ولا انه يحاول انه يطفي ديك العافيه اللي شاعله، لان انتيغون خلقات واحد المشكل كبير. هنا علاش بغى يدير واحد يوضع واحد الحد لهذاك المشكل. فوالا pour sauver sa nièce Antigone. pour sauver sa nièce Antigone يعني بغى انه يعتق بنت الاخت ديالو Antigone. Le cœur essaye de distinguer deux choses lesquelles. Alors on vient de dire le cœur c'est un personnage de la pièce théâtrale. نعاود نديرو واحد التذكير على هذا لو بيرسوناج. هنا بان le cœur joue le rôle de l'opinion publique et le peuple de Thèbes. يعني قلنا بانه تيلعب جوج الادوار، تيلعب الدور ديال الراي العام وتيلعب الدور ديال الشعب ديال لا في دو تيب. هنا قالوا لنا بانه لو كور في لا بيس تياترال في واحد لا سين كيحاول انه يورينا واحد الفرق، كيفرق بين واحد جوج لي شوز، يعني باش كيبين لنا الاختلاف بيناتهم. اشنا هما لا كوميدي لا تراجيدي، يعني الكوميديا او التراجيديا. هادو هما الحوايج اللي كيبين لنا الفرق بيناتهم. يعني ملي تنهضروا على التراجيديا راه هي اون هيستوار دون فان تريست، يعني واحد القصه ذات نهايه حزينه. لا كوميدي يعني عندنا واحد شويه ديال الكوميديا ديال الضحك. Qu'est-ce qui est arrivé à Antigone? هنا قالوا لنا اشنو وقع لأنتيغون. Il a été arrêté par les gardes au moment qu'il a été en train de faire sa deuxième tentative. هنا تم الايقاف ديالها من طرف الحراس في الوقت اللي كانت تدير المحاوله الثانيه. Dans la scène du face-à-face d'Antigone et le roi, quel est l'objectif de ce dernier? شفنا واحد لا سين اللي فيها كاينه واحد المواجهه بين انتيغون et le roi. يعني كاين واحد المواجهه بين انتيغون والخال ديالها كريون. كيلو لوبجيكتيف دو سو ديرني؟ قلنا اشنا هو الهدف من هذيك المواجهه ديال الهدف ديال كريون من هذه المواجهه. il veut dissuader انتيغون، يعني انه كيحاول يردع انتيغون، كيحاول انه يقنعها انها تراجع على القرار ديالها. Pourquoi Antigone refuse-t-elle les arguments de son oncle? Car il voulait mourir. هنا قالوا لنا علاش انتيغون رفضت الحجج اللي عطاها الخال ديالها كريون لو روا. car il voulait mourir، يعني هذه هي لا فولونتي ديال انتيغون، الاراده ديالها انها بغات تموت. Quel trait de caractère doit-on qualifier l'attitude d'Antigone؟ يعني هنا قالوا لنا
اشنا هي الصفه اللي ممكن نعطيوها الانتيغون هنايا؟ هي لونتيتمون يعني العناد، يعني هي واحد الشخصيه عنيده اونتيتي il ne fait qu'à sa tête، يعني ما كدير هي داكشي اللي قال لها راسها. 31 que rappelle l'entêtement d'Antigone à Créon. قالوا لنا هنا داك العناد ديال انتيغون باش كيفكر كريون، كيفكروا في لو بير دانتيغون سي اوديب، كيفكر انتيغون بالاب ديال انتيغون اوديب. Que révèle Créon à Antigone sur ses deux frères؟ هنا قالنا Créon اشنو قال لانتيغون على les deux frères ديالها Étiocle et Polynice. Ils voulaient tuer leur père pour prendre le pouvoir، يعني قال لها بانه الوقت اللي كان الاب ديالها عايش خوتها بجوج حاولوا انهم يقتلوا الاب ديالها، فوالا باش يستوليو على الحكم اللي هو لو بوفوار، السلطه. Dans ce duel Créon se comporte comme le roi ou bien l'oncle. قالوا لنا في ديك المواجهه اللي كانت بين كريون و انتيغون كيفاش كريون كان تيتصرف، واش كملك او كخال. فوالا لا اون كوم اونكل، يعني حاول انه يتصرف كخال لانه حاول انه يعتقها، لانه كنت تصرف كملك كان غادي يعاقبها قبل، فوالا كان غادي يعاقبها في الاول، ما غاش انه يقلب على شي حاجه باش يحاول يخرجها من هذيك القضيه ولا من هذاك الموقف اللي هي حطت فيه راسها. دونك كومون كونسيدير-t-il la tâche de conduire les hommes؟ هنا تيقولوا لنا كيفاش كريون تعتبر ديك القضيه ديال انه السلطه، يعني انه يسير واحد الدوله، يسير واحد المجموعه ديال الناس اون تاش سورديد فاتيغاب، يعني كنشوفوها بانها شويه قاصحه، يعني واحد الخدمه اللي ما سهلاش، فاتيغاب متعبه لا فيزيكمون او بيان مورالمون، لا نفسيا ولا جسديا بدنيا. Comment Créon a-t-il réussi à faire fléchir Antigone؟ هنا انتيغون في الاول الخال ديالها كريون كان تيحاول انه يقنعها، رفضت في الاول واحد المجموعه ديال لي زارغومون، ولكن واحد شويه ملي بدا تيهضر لها على شي حاجه بحال قلتو تقريبا بدات كتراجع. اشنا هي هاد الحاجه اللي هضر لها عليها؟ اون لوي بارلون دو بونار، يعني هنا بدا تيهضر لها على السعاده. فوالا ملي بدا تيهضر على السعاده بحال تقريبا هي بدات تراجع على القرار ديالها. Qu'est-ce qu'une tragédie؟ هنا قالوا لنا qu'est-ce qu'une tragédie؟ اشنا هي التراجيديا؟ est un genre théâtral، يعني هو واحد النوع مسرحي. Voilà. Et se termine souvent par la mort d'un ou plusieurs personnages. في التراجيديا تكون عندنا toujours une fin triste، يعني واحد النهايه حزينه، وكتسالي غالبا et se termine souvent، voilà غالبا par la mort d'un ou plusieurs personnages، يعني كتسالي بالموت ديال واحد ولا بزاف ديال الشخصيات. بحال مثلا اللي وقع هنا في انتيغون عندنا لا مور دو 3 بيرسوناج كيموتوا 3 بيرسوناج. Est-ce qu'on montre sur la scène est-ce qu'on montre la mort sur la scène de théâtre؟ هنا قالوا لنا واش كنبينوا الموت فوق الخشبه ديال المسرح؟ لا non il faut respecter les règles de bienséance. هاد les règles de bienséance هو في المسرح اننا ما خصناش نبينوا الموت فوق الخشبه، يعني مثلا واحد الشخص كيموت في الكواليس وكيجي واحد الشخصيه اخر كيطلع فوق الخشبه وكيخبر الجمهور بلا راه فلان مات وهاد الطريقه باش مات. هما سكون ابل لي ريغل de bienséance. Non, il faut respecter les règles de bienséance. يعني il ne faut pas montrer la mort sur la scène، يعني ما خصنيش نوري الموت فوق الخشبه ديال المسرح. Comment meurent ces personnages؟ قالوا لنا كيفاش كيموتوا هادوك لي بيرسوناج. Antigone est murée vivante، يعني هنا Antigone دفنات وهي حيه. Aimon s'est planté une épée dans son ventre. Aimon يعني خشى في كرشو واحد انتحر، il s'est suicidé، خشى في كرشو واحد السيف. Eurydice s'est égorgé. Eurydice s'est égorgé، يعني Eurydice انها ذبحات راس.
pourquoi ces personnages meurent. قالوا لنا علاش هاد les personnages كيموتوا. Parce que Antigone a tenté d'enterrer le cadavre de son frère. لأن هنا Antigone حاولت أنها تدفن الجثة ديال الأخ ديالها. وديجا شفنا في لو ريزومي أن أي واحد في الدائرة الملكي اللي صدر كريون أن أي واحد حاول يدفن ولا يغطي الجثة ديال بولينيس المسار ديالو هو الموت. Aimant, son père a condamné sa fiancée à mort. هنايا Aimant علاش مات لأنه لو بير ديالو كريون لو روا قرر أنه حكم على الخطيبة ديالو أنتيغون بالموت. Eurydice, son fils Aimant, s'est suicidé. هنا Eurydice, la reine, يعني la mère de Aimant et la femme de Créon, هنا انتحرت لأن le fils ديالها Aimant s'est suicidé. انتحرت لأن الابن ديالها انتحر. Voilà, هادو هما لي كيسيون جلوبال اللي عندنا على لا بيس تياترال دونتيغون. نتمنى انهم يكونوا مفيدين. ان شاء الله راه باقيين دي كيسيون اخرين اللي غادي نحاول انني نخدمهم في فيديو اخر جديد ان شاء الله. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. Voilà, alors j'ai oublié une autre question. Pourquoi le roi a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice? Parce qu'il a été un traître, il a fait une alliance avec les ennemis. هنا قالوا لنا علاش الملك le roi Créon a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice. هنا قالوا لنا علاش le roi Créon منع ان الدفن ديال الجثة ديال بولينيس. parce qu'il a été un traître, il a fait une alliance avec les ennemis. كنعتذر لانه كان تيسحبني بانه راه ساليت لي كيسيون باقين مازال. pourquoi recourut-il à la force. هنا قالوا لنا علاش pourquoi le roi a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice. parce qu'il a été un traître, il a fait une alliance avec les ennemis. لأنه بالنسبة ليه هو بولينيس c'est un traître, يعني واحد الخائن. لأنه علاش لأنه دار تحالف مع les ennemis. كنا قلنا في لو ريزومي بأن بولينيس دار واحد التحالف مع الأعداء ديال الدولة لأنه كان دار واحد الاتفاق هو وخوه بان كل واحد فيهم غادي يحكم عام. اتيوكل حكم هو الاول. منين جات يعني الوقيته ديال بولينيس انه يحكم اتيوكل رفض يعطي الحكم لخوه بولينيس وناض واحد الصداع بيناتهم. يعني ناض هذا المشكل وبولينيس باش ياخذ بالثأر ديالو مشى دار واحد التحالف مع الاعداء وناض واحد الحرب وفي الاخر تقاتلوا بيناتهم. les deux frères se sont entretués. pourquoi recourut-il à la force. هنا قالوا لنا علاش بولينيس رجع للقوة علاش استعمل القوة. il a recouru à la force parce que son frère a refusé de lui céder le pouvoir. هادشي اللي قد دابا هو ان رجع للقوة لان الاخ ديالو رفض انه يعطيه السلطة. qu'advient Étiocle. هنا قالوا لنا علاش حصل اتيوكل. هنا ابخي لا مور يعني منين مات ماشي قبل ما يموت من بعد ما مات. فوالا كادفيان اتيوكل. il a eu des funérailles يعني هنا حصل على المراسم ديال الدفن. avec quoi Antigone a essayé d'enterrer le cadavre de son frère. هنا قالوا لنا اشنو استعملت أنتيغون باش تدفن الاخ ديالها. la première tentative في المحاولة الاولى خدمت une petite pelle يعني واحد البالة صغيرة. deuxième tentative ses mains يعني خدمات اليدين ديالها في المحاولة الثانية. quels sont les arguments invoqués par Créon pour convaincre Antigone de laisser tomber son projet. هنا قالوا لنا اشنا هما les arguments اللي Créon خدم باش يحاول انه يقنع أنتيغون انها تخلي لو بروجي ديالها اللي هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس بانه تخلى عليه. سي فخير سون دي فوايو. قال بان الاخوه ديالك كانوا هبراش. سون دي فوايو c'est-à-dire de petits enfants. de petits enfants, je m'excuse. Ils ont voulu tuer leur père. قال بانهم حاولوا انهم يقتلوا الاب ديالها. le bonheur qu'il va avoir avec Aimant. هنا هضر لها على السعاده اللي غادي تعيش مع Aimant. voilà après leur mariage.
Donc je vous remercie pour votre attention et n'hésitez pas de vous abonner à notre chaîne pour nous encourager. Il est avec vous, professeur Adil.